حد يرد عليا قبل ما نبتدي المحاضرة. الصوت واضح؟ تمام. طيب شوية محتاجين نعمل ثيرابيوتيك برضو فالمحاضرة النهاردة، علشان احنا صايمين، ناس كتيرة صايمة، وانا في الحقيقة كنت صايم ولسه فطران مع اخر مريض، يعني ما عندناش حتى وقت نفطر اثناء العمل. دي احيانا بتبقى رفاهية مش موجودة. هنعمل محاضرة جميلة جدا على عقار مهم جدا. في الحقيقة سبب عملي للمحاضرة ديت إن أنا اتسألت كتير جدا جدا عن العقار ده وطريقة استخدامه، وهل هو فعلا بيعالج، وإحنا خبراتنا يا دكتور مش أحسن حاجة، وحاجات كتير من هذا القبيل. هو عقار البريمو نيدين تارتاريت. كان في واحد من حضراتكم استخدم هذا العقار، ولو ناخد فيدباك كده قبل ما نبتدي. وهنتطرق شويه للاب تو ديت في علاج الروزيشيا في المحاضره دي برضه. يعني ساعات عنوان المحاضره يبقى تريكي، ياخدك في حته ويدخلك في حته تانية. فالدكتوره رانيا بتقول ان هي بتعالج بيتا الانجكتيزيا. تمام. حد عنده اي فكره على البريمونيدين وبيعالج ايه وبيستخدم ازاي؟ طيب، الاجنده بتاعت النهارده عن البريمونيدين عفوا. وهنتكلم على الكيميكال ستراكشر والافكت بتاعه، وبعدين هنتكلم على الاف دي اي approved indications او indication على حسب، وعلى الاوف ليبل indications او الاوف ليبل يوز، الحاجات اللي ممكن تستخدمها خارج نطاق المصنع. طيب، اول حاجه البريمونيدين تارتاريت هو واحد من الالفا 2 ادرينرجيك اجونست. يبقى هو الفا 2 ادرينرجيك اجونست. نرجع كده لايام الفارما، هتعرف ان الالفا 2 ريسبتورز دي موجود منها نوعين. في بريفرال ريسبتورز موجوده في الانسجه الطرفيه، وفي سنترال ريسبتورز موجوده في السي ان اس. والبريفرال ريسبتورز هنا لما بيشتغل از اسيمباثومايميتك، يعني بيعمل فازو كونستريكشن للبلاد فيزلز. وهي دي يمكن الفكره اللي خلت اطباء الرمد يستخدموه علشان يقلل الكونجيشن ويساعد في علاج امراض كتيره معتمده على القصه دي. لكن في الجلد لما يعمل فازو كونستريكشن، اكيد انا هستخدمه في حالات فاسكولار فينومينا. مظبوط. وطبعا على راسهم الروزيشن، وهو ده الاف دي اي ابروفل على علاج البريمونيدين تارتاريت. اكيد بنستخدمه في علاج الروزيشيا، بس رجاء مش اي نوع من الروزيشيا. ودي اول تريك او اول تريكي بوينت يهمني ان حضراتكم تفهموها كويس جدا. البريمونيدين بيشتغل على التلانجكتاتيك روزيشيا فقط، يعني لا يصلح كعلاج للبابيلو باستولار روزيشيا، ولا يصلح لعلاج الراينوفايما والحاجات اللي زي دي. هو بيشتغل على التلانجكتاتيك روزيشيا فقط، يعني الاريثيما اللي موجوده في الروزيشيا بسبب التلانجكتيزيا. ذاتس ات. ولازم تبقى فاهم السلاح اللي في ايدك ده هيستخدم ازاي وامتى وفين وهكذا. لان اول نقطه واول دروباك سمعته على البريمونيدين خصوصا لما نزل في مصر انه بيعمل اريتيشن، زي ما الدكتوره هاجر بتقول ده بيعمل اريتيشن والاريثيما بتزيد. لا، هو انت لو استخدمته في بابيلو باستولار روزيشيا او في جرانيلوماتس او في اي نوع من انواع الروزيشيز الثانيه هيعمل لك مشكله. هو بيستخدم فقط في علاج التلانجكتاتيك روزيشيا فقط. وبناء عليه هي فيشس سيركل بتحصل، وانا حتى حاولت ارسمها بالشكل ده، انه بيحصل فلاشنج وإريثيما وتلانجكتيزيا. وعلى فكره كتير جدا من مرضى الروزيشيا يجوا لك العياده هو جاي سليم،
لكن يقول لك يا دكتور ده انا وشي بيحصل فيه احمرار وبيحصل فيه ورم لدرجه يعني انت ممكن ما تصدقوش، لكن ده بيحصل. وهو ده معنى كلمه فلاشنج، ان كلمه فلاشنج از ترمينولوجي واز وصف كده للعيان، ان هي حاله ترانزيتوري، خلاص ترانزيت، يعني بتيجي وبتروح مش ثابته، وعاده بتبقى inpatient symptoms. العيان بيقول لك ده انا وشي كانه بيحمر وبيطلع منه هوتنس او سخونيه او وشي بيسخن يا دكتور، ده اللي بيتقال نصا. فالفلاشنج انت ممكن ما تشوفوش، هو مش ممكن، انت غالبا كطبيب ما بتشوفوش، ده بيبقى توصيف المريض. لكن انت هتشوف الاريثيما، خصوصا لو جالك العيان بقى بالاريثيما واضحه هتشوفها، وهتشوف التلانجكتيزيا. طيب لما نيجي نتكلم على الكومن تريتمنت في حالات الروزيشيا، لما نرجع كده بالذاكره في الليترتشر، هتلاقي ان احنا بنستخدم حاجه زي الازالايك اسيد، معروف عنه ايه؟ الاريتيشن برضه. وبنستخدم البريمونيدين ترتريت، وبرضه في ناس على الشات بيقول لك ده بيعمل اريتيشن. هو صبرا آل ياسر، وهقول لكم ازاي نستخدمه من غير ما يعمل اريتيشن. الكليندامايسين والاريثرومايسين جل، مين فيهم ما بيعملش اريتيشن؟ بيعمل اريتيشن. الايفرمكتين 1% كريم، وكنا بنستعيد عنه في مصر بالايفرمكتين 1% لوسيون، لما ما كانش الايفرمكتين كريم موجود كنا بنجيب الايفرزين لوشن ده ونحطه على قطنه ونخلي العيان يستخدمه، وكان irritant. المترونيدازول جل كان irritant. الصوديوم سلفا اسيتاميد والسلفر طبعا irritant. الاوكسيميتازولين 1% كريم، وده من الحاجات النيو FDA ابروفل لعلاج الروزيشيا، وبرضه يقال عنه انه irritant. يبقى ما فيش ولا علاج للروزيشيا توبيكال مش irritant. انا جايب السلايد ده متعمد ان انا ادخل لك من الحته دي. فلما اجي اقول لك بريمونادين ترتريت ده عقار حلو ومهم وفادنا، ارجوك ما تردش عليا وتقول لي اصله irritant، ما كلهم irritant. بس انا هعلمك النهارده ازاي تستخدم البريمونيدين بدون ما تعمل irritation، وهنتكلم في دي. بس انا يعني حبيت اعمل زي مراجعه للليتريتشر، ايه اللي ممكن يكون موجود في علاج البيبر دي. جميله جدا يعني البيبر دي، انا كاتب الريفرنس تحت اهو، تقدروا حضراتكم تاخدوا سكرين شوت وترجعوا لها. استخدموا نوع من انواع الاريثيما دايركتد ديجيتال فوتوغرافي. وعلى فكره الاجهزه اللي من النوعيه دي بدات تنتشر جدا في يعني مش في نطاقات علاجيه في العيادات بقى خالص، هو شغل ابحاث، يعني اجهزه وكاميرات معينه تقدر تطلع لي الشكل ده. الكاميرا دي مطلعه لك حجم الفاسكوليتشر اللي موجود قبل وبعد، واضح جدا الانتنسيتي للفاسكولار نتورك هنا، وانها قلت واتحسنت هنا في الصوره بعد العلاج. وده طبعا الكلينيكال قبل وبعد. في كل الاحوال احنا بنعتمد على الايفيدنس بيزد ساينس في القصص دي وفي الابحاث، والا مش هنعتمد على السيمتوماتولوجي فقط على اساس حته الفلاشنج اللي لسه قايلها لحضرتك ان هي سيمتوم راذر ذان ساين، لا يعتمد عليها في قراءه تحسن المريض من عدم. طيب علشان اصمم الجزء اللي فات، البريمونيدين عقار في غايه الاهميه كتوبيكال، احنا كنا محتاجينه وبشده. لما نزل مصر كنا سعداء بيه جدا، لكن فكره استخدامه الخاطئ واختيار المريض الخاطئ عمل له مشاكل كتيره جدا. اول حاجه احنا بنعالج بيه تلانجكتاتيك روزيشيا بس، ما ينفعش نستخدمه للبابيلوباستولر ولا لاذر فورم اوف روزيشيا. تاني حاجه الكميه، الابليكيشن، الكوانتيتي. بما انه كريم احنا عندنا قاعده اسمها الفينجر تيب يونت، اظن كلكم حضراتكم عارفينها اكيد. الفينجر تيب يونت ان انا عندي كل التيوبس في العالم تقريبا بقت ستاندرايزد ان النوزل بتاعتها او البوز بتاعها اللي بيطلع منها الكريم ده الدايمتر 0.5 سنتيمتر بتاع الفتحه دي.
وبالتالي الثيكنس بتاع شريط الكريم او الكريم بيطلع حاجه واحده. فالقياس 1 على صبعك كده من الديستال فالنكس دي، هتحطها بطولها كلها خط. الخط ده يكفي مساحه ضعف مساحه البالم، يعني مساحه البالم دي مضروبه في 2. فساعات بقول للعيان ادي البالم على وشي اهو، يبقى الخط الواحد ده هيكفي الخدين، وبعدين ممكن على حسب الفور هيد بتاعته يعمل خط كمان. القاعده دي هتعمل منها اكسبشن في البريمونيدين ترتريت جل. هنعمل اكسبشن للقاعده دي، يعني مش هنستخدمها لما اجي اقول العين اكتب له كده البريمونيدين ترتريت، مش هنقول له كده خالص. امال هنعمل ايه حضرتك؟ احنا هنحط بي سايز دروب، حبه قد البسله على صبعك، ودي تكفي التشيك. واحده تانية للتشيك التاني. شكرا. يبقى اذا الابلكيشن بتاع البريمونيدين ترتريت از مولكيول او از كريم او جيل او وات ايفر هو مختلف عن القاعده العامه في الامراض الجلديه اللي هي الفينجر تيب يونت، وبنستخدمه في التلانجكتاتيك روزيشيا مينلي. لكن بلاش يبقى عندك انفليمد روزيشيا قوي وبابلو باستولر وتحس ان الابيديرمال بارير مش احسن حاجه وتحطه، مش هيسعفك. لازم تصلح الابيديرمال بارير في الروزيشيا الاول. الباثوفيسيولوجي بتاع الروزيشيا بقى ابديتد جدا، وبقى في كلام لما بنقوله احيانا الجونيور او اللي مذاكر من كتب قديمه بقى يستغربوا، زي اللي انا بقوله دلوقتي. الابيديرمال بارير، هو الكلام ده احنا سمعناه فين يا دكتور احمد؟ ده انت حضرتك بتتكلم على الاكزيما ولا الاتوبيك اكزيما ولا ايه؟ لا، انا بتكلم على روزيشيا. روزيشيا الكلام الجديد بيقال ان الابيديرمال بارير كمان بقى بايست، يعني زيه زي الاتوبي او الاكزيما. علشان كده بدانا نشوف حالات او بدانا ننتبه لحالات روزيشيا كتيره. انا بسميها، انا مش في الليترشر، الله اعلم، ده مسمى قد يطرح بقى في الكتاب القادم ولا حاجه، ولا في المقاله القادمه. ويت روزيشيا. روزيشيا بتطلع ميه، يعني زيها زي الاكزيما، وانا شفت عدد حالات مهول بالقصه دي. الويت روزيش، لما تلاقي ويتنس او اوزنج ليجن، اذا انت بتتعامل مع ابيديرمال بارير ديفيشنسي. فبالتالي ده حاجه من الباثو ميكانيزم الباثوفيسيولوجي اللي بينضرب في الروزيشيا، هو الالترد سكين بارير يعني. فبالتالي ما يبقاش في الترد سكين بارير حضرتك ونبدا ان احنا نحط البريمونادين ترتريت خالص. ما ينفعش ابدا ابدا ابدا. لازم تصلح الابيديرمال بارير الاول، او يبقى الحاله بيورلي تلانجكتاتيك روزيشيا وما فيش فيها ابيديرمال بارير. لكن الاوف ليبل يوز زي ما بعض من حضراتكم ذكر النهارده قدامكم اهو. الفيشيال اريثيما لو مش روزيشيا، حالات تانية. وابسط مثال الاكني اريثيما. احنا بنشوف حالات كتير جدا من الاكني بتعمل حاجه اسمها اكني اريثيما، وما بنبقاش عارفين نعالجها ازاي، ولا الايزوتريتينوين حتى هيعمل فيها حاجه. الاكني اريثيما مشكله علاجيا، ازاي تعالجها يعني؟ هل محتاج بلس داي ليزر فيها؟ اكيد. طب ما عندكش بلس داي ليزر، هل الحالات دي تتحسن على الاندياج ليزر؟ اكيد. طب ما عندكش ليزرز اصلا، هل ممكن الاي بي ال الانتنسيف بلس دايت يعالجها؟ اي نعم. ومعاك برضو البريمونيدين ترتريت، ده واحد من الاوبشنز اللي انت تقدر تستخدمه. حالات التلانجكتيزيا عموما، وفي طبعا ستاديز اتعملت على ده. الهيمانجيوماز كمان، لو سيمبل هيمانجيوما في ناس بتشتغل عليها. البوست اكني اريثيما زي ما قلت لحضراتكم. والتركه بقى اللي عايز انقلها لحضراتكم النهارده، ان احنا ساعات بنستخدمه از ا بري ليزر برايمنج. بري ليزر برايمنج يعني بتخلي العيان يحط البريمونيدين ترتريت مع التوبيكال انستيزيا قبل ما يعمل الابليتيف ليزرز. ده بيقلل البين وبيقلل البوست ليزر اريثيما وبيحسن من الداون تايم كمان للمريض. ودي حاجه من الحاجات اللي انا بستخدمها في الحقيقه مع المرضى بتوعي في يعني in some selected patients.
البريمونيدين جل قلنا ان هو سيلكتيف الفا 2 ادرينرجيك ريسبتورز، وبيشتغل از بوتنت فازو كونستريكتيف افكت زي ما قلنا، وبالتالي ممكن ثيوريتيكالي، وطبعا الكلام ده ايفيدنس بيزد كمان، انه يعالج كتير من حالات التلانجكتيزيا. دي ناس اشتغلوا على حاله ديرماتومايسايتس، وحددوا كمان الجرعه او الكميه اللي بتتحط 5 مللي جرام لكل جرام، وجاب significant reduction للتلانجكتيزيس اللي بيحصل في فتره سريعه جدا، وكمان ان السيجنيفيكانس ده بيستمر معانا بعض الشهور بعد العلاج. كمان في الهيمانجيومز في بعض الاستاديز اللي اتكلمت، اكيد مش هيكون البيست اوبشن، لكن هو اوبشن موجود معاك. الفيشيال اريثيما وحاله الاكني اريثيما زي الصوره ما هي باينه، دي حاله من حالاتي كده، اللي انت ما تبقاش محتاس تعمل ايه فيها، ما انتش حاسس اي بابيولز ولا باستيولز ولا في باس ولا كوميدونز ولا اي حاجه، لكن الحالات دي لازم تكتب في روشتتك بريمونيدين، وبالجرعه اللي انا لسه ذاكرها، حته بيسموها بي سايز، قد البسلايه كده للخد، لكل خد، ما تكترش، وانس بير داي. في الحقيقه البريمونيدين بدات الاحظ في الاونه الاخيره انه بقى له اعتماديه مع بعض المرضى، وبدا يقلب للاسف زي الاستيرويدز، زي المريض اللي بيحط الاستيرويد فتره طويله وبيتحسن جدا، وبيدنه بقى مكمل عليه، وبيجي لك بالاستيرويد فيشز. انا يعني شفت حالات كتير جدا يحطوا البريمونيدين لدرجه الابيوز، انه بيقول لك لا ده انا ما اخرجش من بيتي الا ما احطه علشان ابقى بيضه قشطه كده. يا ست ازاي؟ لا شويه الاحمر دول انا مش عايزاهم. وبدأ الموضوع يقلب لأبيوز. فلازم حضرتك اما تكتب البريمونيدين جرعة قليلة علشان ما يحصلش اريتيشن، ده رقم واحد. لازم يبقى فيه جود كفر من الايمولينت، وما يبقاش فيه ابيديرمال بارير ديفيشنسي او ديفكت للمريض ده، رقم اتنين. رقم ثلاثة لازم تسوبرفايز هاو ماتش cream he bought او how much bottles he used في last month مثلا. يعني دايما علبه البريمونيدين دي ما تخلصش بسرعه، تدنها مع العيان فتره، لان العيان بيعمل ابيوز. خلاص، فالكلام ده مهم جدا. ايوه قد راس الدبوس يا اميره، راس الدبوس بتاع المحجبات ده بيبقى تخين قد حبه البسله، هي والله. يعني يطلع عندكم في الغربيه مثلا بتسموه راس دبوس، عندنا في الشرقيه حبه بسله. هو في الكتب العلميه بيكتبوا كده بي سايز اماونت، قد ايه البي يعني الايه البسل. فبس اميره شاطره من الناس الايه بتوع الغربيه جامدين جدا. ربنا يكرمك يا اميره ويحفظك ويوفقك. فبالتالي ده اللي هو قصه البريمونيدين. طيب حته انك تستخدمه قبل الابليتيف ليزرز هاخدها مني النهارده اهو. يعني في ناس كتير ما كانوش يعرفوا المعلومه دي، لو الويبينار بتاعي ده النهارده يعني خلاهم يبقوا مايندد بحاجه زي دي، حاجه حلوه خالص. لو انت بتتعامل مثلا عندك مريض فراكشنال ليزر، وفي نفس الوقت هو اكني، والاكني لسه مش فولي ريزولفد يعني، وفي ناس احيانا بيبقى عنده اكني سكارز وعايز يدخل بالفراكشنال، اعمل القصه دي. minimize الانفلاميشن as much as you can في المريض ده، عشان ما يحصلوش اكني فلير بعد الفراكشنيتد سي او 2 ليزر او الفراكشنيتد اربيوم ليزر. فبالتالي انت بتحطه مع الانستيزيا حوالي 30 ل 40 دقيقه قبل البروسيدر، وتبدا تشتغل عليه. الانستيزيا تقريبا يعني التوبيكال انستيزيا هي ملهاش اند بوينت، احنا بنسيبها 40 45 دقيقه براير للبروسيدر وخلاص. فانت بتميكس 1 تو 1، يعني بتحط حته املا كريم على حته بريمونيدين والعيان يستخدمهم، او يحط بريمونيدين الاول وبعدين يحط الانستيزيا او وات ايفر يعني. دي البيبر اللي بتتكلم على الحكايه دي، والبيبر دي الى حد ما هي ريسنت مش قديمه قوي. البريمونيدين ترتريت بلاس توبيكال ستيرويد كمان،
مش بس الانستيزيا، علشان يبريفنت as much as they can يعني الكومباينيشن ده اوف ليزر ثيرابي ريليتد بي اي اتش كمان. يعني في بعض الناس عملوا حتى انه بيستخدم البريمونيدين ترتريت مع الاستيرويد قبل الابليتيف ليزرز، على اساس تقلل من البوست ليزر اريثيما وتباعا البوست ليزر بيجمنتيشن لا قدر الله، او البي اي اتش. لكن برضو انا بخاف دايما من الحاجات اللي فيها ابيوز، وفي الحقيقه انا والاستيرويدز رغم ان احنا ما نستغناش عنها، الا انه حتى في عيادتي وفي شغلي انا ما عنديش حاجه اسمها مش هقول اسم تجاري، بس ما عنديش حاجه اسمها كورت ده بعد البروسيدر، ان انا استخدم اعمل بيلينج واحط الكورت ده، او ان انا اعمل مش عارف ايه واحط ده. ما عنديش القصه دي. انا لما بعمل بروسيدر ببقى قاصد وعارف انا بعمل ايه، والاكستنت اوف انفلاميشن انا دارسه وعارفه، وعامل برايمنج للمريض قبل ما اشتغل. لكن يبقى ان العلم لازم نقوله، ولو في بيبرز بتتكلم في نقطه معينه نحطها، بس يعني بخاف انا من الاسترويد ده خالص يعني. فانا شخصيا بكتفي بالبريمونادين مع الانستيزيا. خلي بالك بقى من السايد افكت الفظيع والرهيب، ويمكن ده اللي انا كنت بحذر منه من شويه، الريباوند. اي حاجه بتشتغل على الفازو كونستراكشن للاسف الشديد ليها ريباوند. ويمكن اغلبنا والناس اللي عندهم الرجيك راينايتس زي حالاتي يبقوا عارفين القطرات اللي فيها ادرينرجيك اجونست دي او سيمباثوميميتكس الاوكسيماتازولين والحاجات دي، بيحطوها عشان تعمل فازو كونستريكشن ودي كونجيشن للنيزل ميوكوزا، وبعدين العين بيبقى بيستنشق الهواء ومبسوط، واول ما يروح مفعول القطره دي يحصل له ريباوند ويبدا يحس باعراض خطيره جدا وفظيعه جدا. فبالتالي نفس الموضوع معروف عن البريمونيدين. فخلي بالك، اوعى تستخدم البريمونيدين بكثره. لازم تعود مريضك على المينيمال دوز دي، وان العيان تتابعه وتبدا تسحب منه البريمونيدين برضه سحب كده لما العيان يتحسن. بلاش ان انت تقول له ده جاب معاك نتيجه فاستمر عليه. لا، في الحقيقه ما فيش حاجه في البوكس بتقول اقصى مده قد ايه. بس يعني في دراسات كتير انا قريتها ان هم بيتكلموا على 3 شهور بيستخدموا البريمونيدين 3 شهور. انا في الحقيقه بتابع مرضايا هنا في الكلينيك، في العياده الجميله اللي انا قاعد فيها دي، كل 3 اسابيع بيبقى لهم زياره عندي. فبالتالي يتحسن بعد 3 اسابيع بديله 3 اسابيع كمان، يعني ممكن 6 اسابيع، وبعدين ابتدي اسحب له البريمونيدين، وبعتبرها ان هي ويندو فيز اشوف هل هيحصل ريكارنس ريلابس اي حاجه، وابدا استخدمه every other day او يوم بعد يوم. أه فخلي بالك بس من قصه الريباوند، وخلي بالك من قصه الابيوز اكتر، يعني ارجوك دي مهمه جدا جدا جدا. أه نيجي بقى ان في سايد افكت موجود رغم كل المحاذير اللي قلناها دي. في سايد افكت موجود. فبالتالي انه ممكن ستيل مع البي سايزد الماونت اللي قلنا عليها، وقلنا ندهن كميه صغيره وبرضه يحصل اريتيشن. لكن التكست بوك او البيبرز بتقول ان ده بيوزدرو بسرعه، وممكن تقول العيان يغسله بعد ساعه ساعتين 3 according to his tolerance. ممكن ما ينامش بيه او ما يسيبوش، ممكن سنه سنه نبدا يعني المريض يحصل له توليرانس عليه. نفس قصه اللي فيكم راجل يعني عنده عياده وشغال الكالسينورين انهبيتورز، نيجي نكتب التاكراليمس او البيميكراليمس، مشهور عنهم احيانا مع بعض الناس ان هم بيعملوا اريتيشن في البدايه، منين ما نعمل له حاجه اسمها اسكاليشن اب كده، يعني انت سيبه ساعه وشطف، بعدين ساعه ونص ساعتين 3، وبعدين ابتدي نام بيه. بيبدا يحصل توليرنس، والعيان يقول لك انا ما عدتش بطور من الاعراض اللي بتظهر بسبب الادويه دي. فبالتالي مشكله الاريتيشن اللي بتحصل تتغلب عليها انك تعمل جود اسسمنت للعيان بتاعك، ولازم تنقي
العيان اللي عنده تلانجكتاتيك روزيشيا وما عندوش ابيديرمال بارير ديفكت، ما عندوش دراينس، ما عندوش الحته اللي هي زي الاكزيما دي اللي بدانا نتكلم عليها في الروزيشيا. لازم تأديوكيت العيان يستخدم كميه قد ايه وتحفظه وتعلمه، والجراديوال اسكاليشن اللي اتكلمنا عليه. مهم جدا ان انت كمان، يعني انا في الحقيقه مقل جدا في كتابه حاجه كده اسمها غسول الوجه، الكلينزرز. ليه بقى؟ معظم الكلينزرز اللي في الماركت بتبقى ديديكيتد للريموفال للاكسترا سيبم والكوميدونز والحكايه دي. فانا حتى اللي بيجي حتى يشتغل معايا في العياده عارف رتمي، انا ما بكتبش كلينزرز ابارت من بلاند كلينزر. يعني كلينزر يستخدم للبشره الحساسه حتى لو هعالج اكني. ليه؟ لان انا مش هعتمد على الكلينزر از تريتمنت. انا بدي توبيكال ريتينويدز، بدي توبيكال ازالايك اسيد، بدي سيستميك ريتينويدز، وكلها من عوارضها الايه الدراينس، فهدي له غسول كمان يزود الدراينس. تعلمها مني يعني، معلش. انا ما بكتبش في حالات الاكني غسول الا بلاند كلينزر زي جليسرين صوب، بس تكون صناعه جيده. لان تلاقي في الصيدليات كده يقول لك الاسم جليسرين صوب، وبتبقى تتحط تولع وش المريض. لازم تبقى صناعه جيده. جليسرين صوب البي اتش بتاعها يخلي الجلد ما يزيدش عن 5.5، ما يخشش في الالكالاين رينج. يعني ان شاء الله في اخبار حلوه على موضوع البي اتش ده، احنا شغالين على بحث كده وربنا كريم قريب قوي في قصه البي اتش بتاعت السكين، وهتبقى مفيده جدا للبشريه ان شاء الله. الفكره كلها انه بلاند كلينزر حتى لو بتعالج اكني، ما انت بتعالج اديله بلاند كلينزر. روزيشيا لازم بلاند كلينزر، اعتبره ان هو اكزيما لايك بيشنت، ولازم تديله حاجه هاديه جدا وما يبقاش فيها كميات عاليه من الساليسيليك او الالفا هيدروكسي اسيدز او وات ايفر. الاوبتمايز بقى الابلكيشن اوف بريمونيدين تارتاريت. دكتوره امل سمير ربنا يكرمك، الله يخليك، ولا يمنع انك وحشتينا جدا جدا. ربنا يحفظك ويخلي لنا دكاتره اسكندريه كلهم اخواتنا واحبائنا يعني. تعلم العيان يستخدم البي سايز الماونت يا اميره، مش البين هيد، او البين هيد بقى زي ما الجماعه الطنطاويه بيقولوا. تمام. السلايد الاخير ده، السلايد الاخير ده مهم جدا. طبعا شفتي دكتور ماجد بيقول لك الترطيب في الروزيشيا جزء من العلاج مش مجرد ترطيب. ده حقيقي، لان اللي فاهم باثو فيسيولوجي والباثوجينيسيس بتاع المرض الابديتد، ان هو بيقول لك لا ده في ابيديرمال بارير ديفكت كمان زي اللي بيحصل في الاكزيما. المريضه دي كانت من ضمن المرضى اللي هم حاجه كده اسمها روزيشيا فالمينانس. روزيشيا فالمينانس حاجه صعبه قوي. يمكن انا جايب لك اقل صوره للبرزنتيشن اللي هي اللي على اليمين دي، اقل صوره ليها خالص خالص. يعني قصدي البرزنتيشن بتاعها كان افظع من كده. ده هي الصوره دي يمكن للنتيجه الحلوه اللي وصلت لها بالسيستميك انتي انفلاماتوري، بنالها حاجات زي الدوكسيسايكلين وتوبيكلز بالهبل، وعملنا حاجات فظيعه جدا. لا يا دكتوره الاء، ده مش تشخيص، دي حاله روزيشيا خلاص. يعني انا بعرض لك قبل وبعد، يعني دي روزيشيا قبل ودي روزيشيا بعد، وهقول لك استخدمت علاج ايه. لكن ما كانش فيه فيفر. الروزيشيا فالمينانز احيانا بتيجي معاها فيفر، لكن الحاله دي ما كانش فيها فيفر، بس كانت الحاله عنيفه جدا. ودي كانت من ضمن المصطلح اللي انا بسميه، وجايز ده يبدا يظهر في التكست بوكس الفتره اللي جايه، ويت روزيشيا. دي روزيشيا تعمل ايدك كده تلاقي سيرم واكسوديشن وحاجات عجيبه. المريضه دي انا عالجتها بالبوتوكس، حقناها واتس كولد ميزوبوتوكس او مايكرو بوتولينايزيشن، او زي ما تسميه بقى ميزو بوتوكس. ايه بقى الميزو بوتوكس يا سيدي؟ يعني انت بتحقن بوتوكس بكميات قليله از ايونتس على الشيك ده كله. يعني ايه برضه؟ يعني حضرتك هتاخد عشان بس ايه
ناس بتقعد تتوه كده وناس بتوه. هتاخد 10 يونت بوتوكس باي موازنه انت عاملها، سواء جايب بوتوكس حله على سنتي ولا حله على 2 سنتي ولا حاطه زي ما الناس بتقول 2.5 علشان تعرف تظبط ان كل 5 شرط كبار فيهم 4 يونتس. وات ايفر النظام اللي انت ماشي عليه بدماغك، انت هتاخد لي 10 يونت في السرنجه كده من الفايل بتاع حضرتك، وبعدين تسحب بقيه السرنجه دي سلاين عادي جدا. حلو. يبقى السرنجه الكبيره دي الواحد ام ال فيها 10 يونت بوتوكس، وتبدا تعمل مايكرو بابيولر تكنيك ما بين كل انجكشن بوينت والثانيه 1.5 سنتيمتر لينث، يعني نقطه سنتي ونص، نقطه سنتي ونص، نقطه، تنزل على السطر اللي تحته سنتي ونص سنتي ونص، وتوزع ال 10 يونت دول على الشيك. يوم يحصل ايه؟ يحصل النتيجه اللي حضرتك شايفها دي والنتيجه الهائله دي. اذا البوتوكس في الروزيشيا من الحاجات لا مايكرو بابيولر يا دكتوره الاء، انا لسه قايل اهو بابيولر تكنيك. بابيولر ده يعني في الادنه، يعني بتحقن في الديرمس كده وتعمل بقليله خلاص، مش في السبكيوتينس. السبكيوتينس هتسرح على العضلات وهيلاقي مش عارف يضحك ويتنيل. فلا خلي بالك، و10 يونت بس. في بيبرز بتتكلم ان هم حقنوا 15 يونت، في بيبرز بتتكلم ان هم حقنوا 20 يونت، وده مكتوب ومسجل ودوكيومنتد، ما قلناش حاجه، بس حضرتك هتحقن 10 يونت. خلاص، حضرتك هتحقن كام؟ 10 يونت، وتعمل تاتش اب زي ما تعمل تاتش اب للبوتوكس العادي خالص. تعمل اسسمنت للماسكولار موفمنت وتشوف هل حضرتك هتستخدم الميزو بوتوكس 10 از اناف ولا ممكن تحقن 5 كمان. ممكن تاخد 5 يونتس نفس التكنيك وتقوم عايد حقنه، او في المناطق اللي هي ممكن تحس ان هي شديده شويه. فيبقى من 10 ل 15 وحده من البوتوكس، وبيتحقن زي الميزو بوتوكس اللي هو ده بيسموه الميزو بوتوكس ان مايكرو بابيولار فورم. ما تنساش 1.5 سم بين النقطه والثانيه، علشان الديفيوزابيلتي بتاعت الحقنه اللي انت عاملها بتمشي في 1.5 مللي تقريبا. وكانت النتيجه هايله جدا، لكن برضو تيك كير من الريباوند. يعني برضو في بعض الحالات انا حقنتها بوتوكس، للامانه العلميه لازم اقول لك انه بيحصل ريباوند بعد 3 شهور، واحيانا الروزيشيا بتيجي اعنف من الاول من البيز لاين. فالروزيشيا ملهاش امان وملهاش قاعده، فبالتالي حضرتك تبدا تاسس الحاله اون individual basis، بيسموها كيس باي كيس ابروتش. ده مش معناه ان كل حالات الروزيشيا تبدا تحقن لها بوتوكس. امتى احقن بوتوكس احنا بنحمل 10 يونت لكل تشيك. اولا هو لاين اوف تريتمنت، اكيد هتحقن بوتوكس لو الحاله شويه ريزيستنت تو ثيرابي او تو تراديشنال ثيرابي، او الحاله ريلابسر يعني خدت علاج ورجعت، او الحاله مأثره على الكواليتي اوف لايف بتاع المريض فتقدر تستخدمه. انا ما اقدرش اعمل بوتوكس بديرما بين في حاله روزيشيا، ده انا عندي ابيديرمال بارير ديفكت. اي ابيديرمال بارير ديفكت ريليتد ديرماتوزيز ما تستخدمش معاه ديرمابين، الافضل يبقى بالانجكشن زي ما انا بقول لحضرتك. لكن لو هتعمل ميزو بوتوكس مع وايت بورز في واحد عادي جدا زي حالاتي كده، اعمله بالديرمابين، واعتقد ده اللي كان يقصده دكتور ماجد، لكن مش في حاله روزيشيا. انا اختياري طبعا للبوتوكس، عشان في ناس برضو بعتالي على الشات الخاص، انا بحقن يعني دي مش دعايه، انا بحقن الديسبورت. الديسبورت بقالي تقريبا بستخدمه اكتر من داخل في 3 سنين اهو. نتائجه الى حد كبير افضل شويه من البوتوكس اللي هو بتاع الارجان. الديورابيليتي بتاعته اطول وحقنه جيد، بس هو له سيستم مختلف شويه از يونيتنج سيستم عن البوتوكس العادي بتاع الارجان دهوت، لازم انت تبقى فاهمه. وممكن ان شاء الله ابقى في محاضره كده اعملها لكم بالانيميشن، ازاي تحل البوتوكس العادي وازاي تحل الديسبورت، ده يتحل على قد ايه وده يتحل على قد ايه، ده الملي هيديك قد ايه وده الملي هيديك قد ايه، بطريقه سهله، علشان لو وقع في ايدك قلب الديسبورت تعرف تتعامل. لكن لو ما انتش مدرب اوعى
لانك لو عندك سبورت غلط انت هتتلخم. تمام. الدكتوره الاء، حاله الهيدروسيستوما، فعلا الهيدروسيستوما مع البوتوكس وهم يعني هو يمكن الحل الافضل من وجهه نظري دلوقتي. ما عدناش لاقيين تركيبات اتروبين 1%، وكمان بيعمل دراينس وبيعمل مشاكل، فبالتالي بنعتمد على الميزوبوتوكس في حالات الهيدروسيستوما، يعني اللي هي الاكراين هيدروسيستوما طبعا بيبقى حل ساحر جدا ليه. انا بشكركم شكرا جزيلا. انا كده خلصت المحاضره بتاعت النهارده. كل سنه وانتم طيبين. حابب اقول لكم شويه اخبار كده قبل ما ننهي الويبينار. اولا النهارده كان يوم عاشوراء ويوم موسم كده، فاكيد بتجمعوا مع احبابكم واهاليكم يعني. نتمنى للجميع السلامه والتوفيق. تاني حاجه، احنا ان شاء الله انا الويبينار اللي جاي هعمل جيفت باذن الله. هعمل سؤال تمام على هامش المحاضره. اللي هيجاوب على السؤال ده هيجي هنا معايا العياده يوم او يومين زي ما هو عايز، مش مشكله. يجي بقى يقعد يلبس البلطو هنا في الايه، جنبي هنا حضرته وايه او حضرتها على حسب اللي هيفوز، عشان احنا ما عندناش عنصريه. هيجي يشتغل في المركز يوم او يومين، يبدا يعني ياخد شويه من الخبره ويشوف، يبقى عنده فرصه يشوف حتى اجهزه كتير ويشوف مانوفرز كتيره. ان شاء الله هعمل كويز، واللي هيجاوب بقى ايه هو نصيب. بنجهز للمؤتمر ان شاء الله، مؤتمر العاصمه الاداريه الجديده في مصر في اخر نوفمبر ان شاء الله. مؤتمر الديرما بلانت اللي احنا تقريبا خلصنا الجدول العلمي. جدول علمي مختلف تماما. انا يعني حتى بحط السيشنز، انا طبعا والدكتور ماجد والدكتور قدح معايا. بفكر في ايه بقى، هعمل لكم تسريبات. يعني احنا بنقع في مشاكل كتيره جدا في حالات السايكودرماتولوجي. ففي سيشن اسمها مايند اند سكين، وهيبقى فيها طرح لكل مشاكل بقى تراكوتيلومانيا، البرورايجو، الحاجات اللي هي فيها شويه سايكوموتور ديس اوردر. وهنجيب ناس فيمس سايكاتريست في مصر، علماء، يقولوا لنا بقى هنعملها ازاي، يعني هتبقى ايه، بانل كده، ونشوف احنا نروح ونيجي ازاي صح في الحالات دي. هنشتغل جيرياتريك ديرماتولوجي، وهنشتغل بيدياتريك ديرماتولوجي، وهنشتغل اوفيس بروسيدرز، وهتبقى لايف ديمو، يعني مش مجرد شرح كده. ده هيبقى زي ما عملنا في مؤتمر راس البر للي حضر. اشتغلنا، سيبنا الستيج ونزلنا اشتغلنا على العيانين والكاميرا لايف على الاوفيس بروسيدر، الدرماتولوجيكال اوفيس بروسيدرز. كنا اشتغلنا تقريبا حاجات جلد مايكرو، انا اشتغلت مايكرو جرافتنج، دكتور ماجد اشتغل ثريدنج تقريبا، دكتور قدح اشتغل حاجات جميله جدا. فكل ده هيتعمل كاز اوفيس بروسيدر. هيبقى في ذا بيست فروم ماي لايبراري لفيمس كلينيشنز جامدين جدا في مصر. البيست من اللايبراري بتاعته ويجيبها، وعرض حالات ومش هقول اسماء طبعا، لكن فطاحل البلد ان شاء الله. ايه تاني سيشنز؟ هيبقى طبعا في سيشنز العاديه عن السورايسيس والارتكاريا، وهيبقى في سيشنز انتراكتيف الترايكوسكوبي كولج فروم اي تو زي ان شاء الله، هتبقى في المؤتمر برضو العاصمه. انا بالنسبه لليبيا انا مجتهد جدا اني اجي اتشرف طبعا بوجودي في ترابلز ان شاء الله 3 و4 سبتمبر. لكن انا عندي مشكله واحده، وهو ان انا مسافر يوم 5 او 6 سبتمبر لليوروبيان اكاديمي في ميلانو في ايطاليا. وان شاء الله اتشرف ان انا اقول محاضره برضو هناك في المؤتمر الاوروبي الاول. المشكله ان الباسبور بتاعي في سفاره ايطاليا دلوقتي بياخد التاشيره، فانا اتعشم ان الباسبور يطلع على يوم 1 او 2 سبتمبر ان شاء الله. لو بقى في ايدي انا جاي ليبيا وش اكيد خلاص يعني. انا عازم ان اروح ليبيا ان شاء الله، علشان زمايلنا اللي عمالين يبعتوا لي انت جاي جاي، ايوه ان شاء الله جاي. بس يعني هي دي، ادعوا لي بقى الباسبور يبقى في ايدي على اول الشهر الجاي ان شاء الله. انا جاي وهعمل ورشه عمل هناك عن البيلينج، وهعمل على الانتراليجنال ثيرابي فروم اي تو زي.
وهجيب البيست اوف ماي لايبراري وحالات يمكن ما قلتهاش قبل كده هقولها في ليبيا ان شاء الله. دكاتره ليبيا الكرام يستاهلوا كل خير يعني، وربنا يوفقهم ان شاء الله، وليبيا ترجع تبقى افضل مما كانت باذن الله. فربنا يجيب الخير وانا جاي ليبيا ان شاء الله. بس دي الاخبار اللي عندي، وسعيد جدا ان انا معاكم. اعذروني ان انا عملته بنار صغير النهارده، لان انا يعني في قمه الاجهاد والله، مش قادر ابص للكاميرا. كل سنه وحضراتكم طيبين وبصحه وسعاده، ونشوفكم الاثنين الجاي، وجهزوا نفسكم لويبينار جامد جدا، وهيبقى فيه اسئله، والناس اللي جاوب بقى يشرفوني. اهلا بيهم. كل سنه وانتم طيبين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. مع السلامه.